الله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الضيوف الكرام، أهلا ومرحبا بكم، وحياكم الله ومرحبا ألوه في هذه الأمسية السعيدة بزواج ابننا خالد ابن حسن ابن أحمد الفارسي، ونقول بارك الله لك وبارك عليك، جمع بينكما على خير. وحيا الله جميع من لفانا في هذه الليلة، ونرحب بالشاعر عمر المحراقي الذي سيقدم لنا هذه الليلة شيلة، وهي إهداء من أحوال العريس، فليتفضل مشكورا. شيلة بمناسبة زواج الشاب خالد حسن الفارسي، مهداه من أخواله وفي مقدمتهم الأخ حسن علي الفارسي، من كلمات وأداء الأستاذ عمر متعب المحراقي. سلام يا من يكرمون الضيف الأبدا، سلام يا من يكرمون الضيف الأبدا، وانعم بدعوى الفارسي والصف واحدة، ورايهم سديد في محفل الليلة، حضرنا ندعم الصفوف ببيات والحان ووزان على الحروف، يطرب لها الجميع دعوتك يا قاسم، لها تقدير عندنا لجلك يا أبو ريان، أثبتنا حضورنا بالقافة والبناء. طلبت شيلة للعريس خالد ولابته، تهدى من أخواله دفى جنبه وعزوته، في كل موقفي ما هي غريبة، دامت إن الخال والدي، ما هي غريبة، دامت إن الخال والدي. يا راعي الفزعات لك ميقاف خالدي، وقفات تذكرى حسن علي، ساعدك في وقت الشدايد، واحمد على جالك وفي راعي العوايد، الله يحفظه. واخوك يحيى بينكم نار على علم، يا معلم الأجيالك معلمت بالقلم، علم مشرفي وابو وليد اللي بطيبة قلبه اشتهر، والشيخ حسين حافظ كتاب الله كم سهر، يشهد لها الجميع رجالة ترفع سمعة الخولة وشانا. يا سعد من حافظ على الخوة وصانها، وقدم الجميل فما تفيد الآدمي إلا جمايله، فما تفيد الآدمي إلا جمايله. سلام يا من يكرمون الضيف الأبدا، وانعم بدعوى الفارسي والصف واحدة، ورايهم سديد في محفل الليلة، حضرنا ندعم بلاها الجميع، دعوتك يا قاسم لها تقدير عندنا، لجلك يا أبو ريان أثبتنا حضورنا بالقافة والبناء. طلبت شيلة للعريس خالد ولا فتات، دم من أخواله دفى جنبه وعزوته، في كل موقفي ما هي غريبة، دامت إن الخال والدي، يا راعي الفزعات لك ميقاف خالدي، وقفات تذكرى حسن علي، ساعدك في وقت الشدايد، مشرفي وابو وليد اللي بطيبة قلبه اشتهر، والشيخ حسن حافظ كتاب الله كم سار، يشهد لها الجميع رجالة ترفع سمعة الخولة وشانها، يا سعد من حافظ على الخوة وصانا، وقدم الجميع فما تفيد الآدمي إلا جمايله، فما تفيد الآدمي إلا جمايله. يا خالد افرح في وجود أخوالك الكرام،
العظيم عمك علي رحب مع والدك بالضيوف وعمك محمد كفو يستقبل الصفوف وحسين حاضري وعمك اسماعيل حاضر ما تعذر وعمكم يحيى يشارك كل محضره بجود ما قصر ولا نسينا عن شهيد الدين والوطن يا حق الهلال الفارسي تفخر مدى الزمن بالفارسي حمد واولاد عمك محزمك في كل لازم يا ابو مازن ويحيى سيف صارمي واحمد مقدم ناسبته يا خالد كفو مطلق ومنها ما عبد الله الزرعي بفعل الخير يقدم بالطيبه ينذكر واختام شيخ الفوارس وله مكان عالية بين القبائل وله مكان عالية بين القبائل مرحبا يا مرحبا اعداد ما هل الغمام ولا احضر راقه وسق المسلمين مرحبا باللي لهم قدر ومقام عند راعي الجود والكف اليمين الكريم ابن الكريم اخو الكرام كلهم وانعم وحيا ضيفيا الكريم ابن الكريم اخو الكرام كلهم والعم وحيا ضيفينا لكن الواجب لمن قام المقام وعلم الدعوة وحنا حاضرين يا أبو خالد دعوتك أكبر وسام أفتخر فيها على راس وعينا فالجمايل عادتك في كل عام ما تأخر يلكف والله علينا وأخوتك والعمهم درع الحزام للقبيلة والخلايب شاهدينا للقبيلة والخلايب شاهدينا الكفو نعرف في يوم الزحام وأبو يحيى في الصفوف الأولين عاجزة عن وصف حروف الكلام الكريم الطيب الشيخ الأمينة وأبو علينا شيخ وافي ما يلام شيخ عز وشيخ حكم وشيخ دينا ولا قصور في البقية لا حرام فالعبادة كلهم متساوينا من كبير السن لين أصغر غلام العوايد والكرم متوارثينا الخدم مبروك مني والسلام للعريس اللي على شانه لفينا خالد اللي له معزه واحترام حامي حدود البلد والحرمين اسمعوني دامت الميدان حامي يا لفارس يا رفيعين المقام وانت يا خالد حسن الرجال يرفعون المعنويه الرجال يرفعون المعنويه يا حامي يا لفارس يا رفيعين المقام وانت يا خالد حسن الرجال يرفعون المعنويه الرجال يرفعون المعنويه وحسن عبودة من قوم كرامي وحسن عبودة من قوم كرامي ويضابوا تركيا على الاحترام شيخ من ماضي الزمن والسمي مضمون ما يترك سمية الله انك شاعر طيبك دهامي انا اقول لك تضرب السمع ويروي كل ضامي والجي وشل يا حمد والجي وشل يا حمد تضرب الميدان دام النار حية تضرب الميدان دام النار حية الله انك شاعر طيب الدهامي اضرب السمع ويروي كل ضامي والجي وشل يا حمد تضرب الميدان دام النار حية ما عليك الزود وابشر يا حزامي ما عليك الزود وابشر يا حزامي دام صف الفارسي للعز دامي قوم يحمون الوطن قالها صوت الرجال الخالوية أنا بطا وأنت معاني مسافر بلغي الحواجز حقي والتذاكر ما عاد أبغى مصر والناس تنتري يا ديرة عز ما عاد برا معاصر والله كنتني يا ليرتي عالجديرة يا بدل ساكن مسودة رماني رمية القناص مع ذا القيادة صابق البيت من آيات